مساء النور البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كلكم تكونوا بسلام في هذا الحجر الصحي. اليوم ان شاء الله بغيت نقدم معكم واحد الشيوه كتجي غزاله بزاف. عندي في المقادير زليفه ديال البصله عامره، زليفه تخيزو، زليفه صغيره فيها زويتنات مقطعين، شويش الكفته والمعدنوس، ومن طبيعه الحال العطريه والملحه والزيت البلديه. نبداو على بركه الله. غادي ندير اولا البصله، غندير عليها شويش ديال الابزار والمليحه، ندير واحد نص معلقه ديال الابزار، وندير المليحه، من حسب الذوق البنات. غندير واحد شويش ديال الزيت البلديه، وغندير هاد البصيله تشحر ونرجع معكم. البصله راه كتشحر ليا البنات. نقطعوا هاد المعدنوس رقيق بزاف، تشحر ليا البنات البصله شويش، غنزيد عليها داك الخيزو ان شاء الله. المهم المعدنوس البنات راه كنخليوه حتى التالي باش كيحافظ على هاد الخضوره ديالو، كيجي زوين في التمر. هاد لي ساندويتش البنات راهم كيجيو فنين، كنتمنى تجربوهم، غادي يعجبوكم بزاف بزاف، كيجيو رائعين لا في المنظر ولا في المذاق. كما كتشوفوا معايا البنات، ها هي البصله بدات كيدخلها لي الطياب، بدات كتنزل. دابا غنزيد عليها خيزو، وغنزيد البنات هاد الزيتون باش يفك لي اللون في هاد الشيء. نزيدو العطريه، غنزيد العطريه البنات. غندير شويه السودانيه، هادشي الا كان حار كيجيبني بزاف، انا ماشي من النوع اللي كيزيد كنور، ميعجبنيش. غادي نزيدو الفلفله حمراء. الحمراء البنات كنحاول نحطها هكا فوق الزويته باش كتطلق لي. هاد الطريقه زوينه البنات، بداو ديروا فلفله حمراء ولا التحميره فوق الزيت كتطلق مزيان. هانتوما غادي تشوفوا معايا. نزيد شويه الطحون، كمان معلقه صغيره عامره، وغندير الكمون حتى هو. هكا البنات، هانتوما شوفوا معايا التحميره حيت كنديرها فوق الزيت كتعطيني الكولورون، ماشي بحال الا درتها غير فوق الخضره. نخلطوا البنات هادشي ونخليوه يتشحر، وعاد نزيدو الكفته والمعدنوس ان شاء الله. الزيتون البنات فاش كديروه في الاول راه كيطلق واحد اللوغو رائع، وهكذا كنقابلوها حتى كيتشحر لنا ونزيدو الكفته. كما كتشوفوا معايا البنات هادشي راه طاب ليا. دابا غندير هكذا وغنحط داك الكفته، غنديروا لها هكا البنات باش ما تبقاش، باش تجي مفتته في وسط داك الشريميله.
هكذا غير غادي نشوفها بياضت بحال بدات دخلها الطياب ونخلطها مع الخليط. هكذا كتستمروا هكذا باش ما تطيب لكمش وهي مجموعه. وانتم بقاو تجربوا بشويه ديروا هكذا. هكذا البنات راه تخليها في الطياب. دابا غادي نزيدو داك المعدنوس بقاو البنات هكا كتديوه وتجيبو. بالنسبه للملح البنات كتبغي الملح تزيد الملح، المهم ذوقوا. كتبغي المسوس تنقص، كلشي على حسب الذوق. حتى العطريه اللي كتبغيها قليله تنقص منها. وهكذا البنات ها الحشوه ديالنا وجدات. دابا غادي ندوزو باش نعجنو العجين ان شاء الله. انا رجعت معكم، الحشوه ديالي راه كتبرد. دابا غنقدم معكم العجين. عندي البنات اللي بغات دير الفورس بوحدو ديرو، انا كنبغي هكا الفورس يكون مخلط مع الطحين. عندي زليفه د الفورس وزليفه د الفينو، 3 المعالق زيت البلديه، معلقه كبيره ديال الخميره، عندي هنا معلقه كبيره ديال سنيده مع شويش الملحه، عندي دانونه مسوسه وماء دافئ للخلط. البنات هاد الدانون المسوس راه كيجيب العجين رائع جدا وكيجيبوه هشيش، كيجيبو روعه البنات. نبداو على بركه الله. غادي ندير الطحين هو الاول، هو الفرص. خلطوا البنات الفرص مع الطحين مزيان. غندير البنات هاد الدانونه ندير داك 3 المعالق الزيت البلديه. اللي بغات دير روميه مكاينش مشكل. شويه السنيده مع شويش ديال الملح عفوا، ومعلقه كبيره ديال السنيده. راني عطيتكم هادشي في المقادير البنات. ديك معلقه ديال الكبيره ديال الخميره زدت عليها شويش الماء دافي وحركتها مزيان كما كتشوفوا معايا. وغادي نزيدها، غادي نخلط هادشي مزيان وعاد نزيد الماء. البنات كما كنقول لكم، اللي عندها العجانه تعجن بها واللي ما عندهاش ديما تخلط ودير في بلاستيكه وتخليه واحد شويش كيرجع رائع. الماء البنات حسب الخليط، والعجينه ما تكونش قاصحه، تكون مرحوفه شبه كتلتصق بيديكم باش كتعطي نتيجه احسن. وهكذا البنات كتستمروا. انا تقريبا راه ما يهزليش هذا الماء كامل اللي في الكاس، تقريبا غير ربع ديالو. نزيدها رشيشه البنات حيت ما خصهاش تكون قاصحه. هانتوما راه شي بركه تلتصق لي بيدي وراه رطبه. دابا غنديرها في واحد البلاستيك غذائي وغنرجع معكم. صافي البنات العجينه وعجنتو، غادي نديرو في واحد البلاستيك كما كتشوفوا معايا. ما كنحتاجش معاه لا عجين ولا دلك. هكذا غادي نديرو في هاد البلاستيكه وغادي نخليه يرتاح لي شويش ونرجع معكم. البنات كما كتشوفوا معايا، شوفوا العجينه ديال البلاستيك هانتوما بحال دلكتوها كتجي واعره. انا درتهم كويرات. داك المقدار ديال الفورس مع الطحين عطاني وقيله 12 حبه. دوزوا الطريقه. هانتوما كتطلقوا العجينه على شكل مربع بهذا الشكل.
هكذا. وكنجيبوا الجراره ديالنا تقادوها بيديكم مع العجين، راه رخو تبارك الله يتقاد غير بيد. هانتوما غادي تفلحوه بهذا الشكل هكذا. وغتجيبوا الحشوه ديالكم ديروها هنايا. عرفتي هاد الحشوه البنات جات بنينه بزاف بزاف، والله كنتمنى تجربوا هاد الوصفات راهم كيجيو رائعين هكذا. صافي وغادي نطوي بهذا الشكل هكذا. صافي غنبقى نسد الجنيبات باش تخرجليش الحشوه ديالي بهذا الشكل. هانتوما صافي وكنديروا لها هكذا، كنحطوهم في الطبسيله البنات. هانتوما كيجيو على هذا الشكل هذا. نعاود معكم وحده اخرى. كنديروا الزيت، طلقوها على شكل مستطيل ولا مربع. هانتوما هانتوما البنات نعاود معكم هكذا البنات. نعاود معكم العمليه كما كتشوفوا معايا هكذا هكذا. وسدوا الجنيبات هكذا باش ما تخرج لكمش الحشوه. صافي وكتبقاو كتروليو بهذا الشكل صافي. ونجيو لهنا ونسدو وهكا كيعطيونا الشكل ديال الهلال هكذا. هانتوما البنات شي كيجيو. وغادي ندير الصفر د البيض مع الصوجا، غادي نخلطو باش غندهنهم. غادي نكمل ونرجع معكم. كما كتشوفوا معايا البنات انا كملت. غادي ندير صفر بيضه وندير عليه شويش ديال الصوجا كما كتشوفوا معايا. درت هنا صفر بيضه على شويش ديال الصوجا، وغادي ندهن بهم هاد لي شوصون ديالي معمرين بالكفته. هكذا البنات تمشيو كدهنوا فيهم تغطيوهم كاملين. الا ما قدكمش هاد صفر بيضه زيدوا واحد اخر. بان لي انا بعدا انا بان لي قليل، نكمل هذا ونزيد باش نكملهم كلهم هكذا. صافي غندهنهم كاملين نعاود نتلاقى معكم. كما كتشوفوا معايا البنات انا صفر بيضه واحده راه ما كفانيش، زدت الثاني. واللي بغات دير بيضه كامله ديرها كاينش مشكل. اللي ما عندهاش الصوجا دير نسكافيه شويش د الحليب مع البيض، المهم كلشي زوين. وهاد الوصفات البنات انا شي خطره كندير حتى التحميره مع البيض، كيعطيهم واحد الكولور واعر بزاف. حتى التحميره ممكن ديروها وتا مع الزيت كتعطي كولور واعر فاش تكونوا كتورقوا وتكرسوا الملاوي. راني كنت خلاص درتها لكم في واحد الفيديو ديال مليويات معمرين بالخضره. دابا البنات انا عندي هنا شويش ديال زريعه الكتان، شويش السانوج وشويش الزنجلان. غادي ندير عندي هنا 12 حبه. غادي ندير واحد 4 شويشه البنات للتجميل فقط ولا التزيين. كما كتشوفوا معايا هذه زريعه الكتان. اخرين نديرهم بالسانوش. حبات قليله البنات. وهادو البنات غنديرهم بالزنجلان
صافي انا راني مسخنه الفرن على درجه 180 درجه. نديرهم الفوق، تابعوا ليا من تحت ونعاود نهبطهم من تحت تحمروا ليا من الفوق، ونتلاقاو عند الشكل النهائي البنات. هذا هو الشكل النهائي ديال الشوصون ديالي البنات، معمرين بالكفته، جاو رائعين. وعمرت واحد البريد داتاي بالاقامه مشغل يديكم. تمنيتكم تكونوا معايا باش تذوقوا معايا هاد الشيوه بالصحه والراحه. كنتمنى يكون الفيديو ديالي راقكم ويعجبكم. ما تنساونيش جيم، ما تنساونيش ابوني. بالصحه والراحه، باي باي.